حدثنا ابن نمير حدثنا هشام عن أبيه عن الأحنف بن قيس عن عم يقال له جارية بن قدامة السعدي أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، قل لي قولا ينفعني وأقلل علي لعلي أعيه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تغضب. فأعاد عليه مرارا كل ذلك يقول: لا تغضب. حدثنا يحيى بن سعيد أخبرنا هشام أخبرني أبي عن الأحنف بن قيس عن عم له يقال له جارية بن قدامة أن رجلا قال: يا رسول الله، قل لي قولا وأقلل علي. وذكر الحديث. قال: حدثنا يحيى كذا. قال هشام: قلت: يا رسول الله، وهم يقولون لم يدرك النبي صلى الله عليه وسلم، يعني يحيى بن سعيد يقول وهم يقولون. حدثنا أبو معاوية حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن الأحنف بن قيس عن جارية بن قدامة قال: وحدثني عم لي أنه آتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، علمني شيئا ينفعني وأقلل. فذكر الحديث.